زي مش لاحق، عم تلاحق عليهم، عم تلاحق. عم يتلحلح، شفت؟ عم يتلحلح. ما تالي. يا تكبيس شباب. من الاخر. عم تتلحلح علينا ولا ايه؟ انا ما نعلبش frère. قاسم، هيدي عم نمزح، كل الحب والاحترام. عندنا نضحكوا معاك اختي توتوسيش، ما كان نضحكوا معاك. قاسم يخاف، والله ما على بالي يا شيخ. نضحكوا. قلت لك كل الحب والاحترام الك، شو بدك بعد؟ شو بدك بعد؟ بدك اضربك بسقلة اصرفقك؟ اه استاهل. ليش تضرب سقلة راشو ولا سبلة ضرب سقلة؟ راشو هذا قاسم ما يحب اللي يقول له احبك. لا لا، ما تقولهاش هاك، هي بتحترم فيك، تتقلل الاحترام. هذا قاسم رقيبه، يحب اللي لا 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 لا، يحب اللي يعنفه، ما يحب. محترمه. راشو تحياتنا لك اختي العزيزة، والله العظيم احنا نضحك معك، بس هو مو محترم هذا. كنت انت هو قال لك كلام مدروك هاك بعد. راشو انا مو محترم. كريم بعقد، كريم ما تجرب تعلقني انا وكريم. جربت تعلق. علقك من عينيك. كاش كاع كاش تعلقنا اخو. دور علي، هذه باينة، هذه. هاي ترافيقي واقولها ترافيقي. شباب شباب، ال double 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 double، نفتح ال double نلعب جولة، قولوا الله يا رجال. راشو متى جينا الجزائر؟ طاحت لي. تعالي تعالي الجزائر، رحب فيك ان شاء الله. انت بتيجي بتاخذنا من المطار؟ ان شاء الله اجي اخذك من المطار، اجيك بالورد وبتجي classe. ايش السيارة اللي تحبيها؟ ما شو التكبيس، مالكم خوتي، كم طيبين كاع جماعة. ايش السيارة؟ طاني تحسب حاله انسانيه. عندك G-Class؟ عندي ايه جايز ورد. G-Class تبعك كيف اشتريتيها؟ عندها G-Class رقيبه. على امك. شو كيف اشتريتها يعني؟ ايش تشتغلي؟ انا fashion designer، ورد جايز ورد. fashion designer؟ راك سمع رقيبه fashion designer عندهم classe G اخو. وانت عندك classe G؟ الحمراء، انت ليه بالسيرفات الحمراء هذيك تمهبل. خويا صاحبي انتوما اللي عندكم live pro كاع فاهم، انا لا ما درويش. بدي اخذك اعمل لك shopping بس اجي على الجزائر، غير لك كل ال style. طيب غير ال style ميماري. وين تعمل هذه shopping؟ في الجزائر؟ ايه. في جاردن سيتي؟ ما بعرف وين فيه، شي محل luxury. صدقوا تاع السينيو. ما اقدر، كثير زحمة، كثير ناس. خلص بنروح على شي غير، على غير بلد، بنلتقى بغير بلد. لا لا، انا ما اخاف طائره، ما اسافر. بدلك رايح جاي، ما قلت لك انا من فنزتك بعرف كل شيء. نسيت. سارة. انا مرة على مرة اخرط قليلا، فتعرفي. راكي في عامك. هلا بنتركهم هول نحكيهم على الخاص. راكي في عامك. سارة level ياه bon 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 bon. قصدك نحكوا على الخاص. صح صح، في عمرك 36 سنة راجو. كبيرة. ولا غير صغيرة والله، تبين ان عمرك 20 21. والله مازال لك. سارة تحياتنا سارة، merci merci سارة، merci merci merci. ولا خلاص معك على بالك. كيفاش رقيبة؟ رقيبة كاش مشروع، كاش رحلة، كي دير لنا كشافسة، دير لنا كش حركة تريح لي. لا انت اخويا نظم لنا كشافسة، ننظم لنا كش programme هكذا ندير. لا نظم لنا صاحبي، انني معاك، عيط لي frère. واش ننظم لك؟ قول لي شكاين، تعرف خوك حاضر. كاين حفلة هاد الايامات تجي؟ ريقل. والله كاين حفلة هاد الايامات، نعيط لك حفلة كبيرة شريك. وين حفلة وين؟ في الجزائر. والله نجيك صاحبي، تاك دايرة؟ حفلة كبيرة، هذا حفلة كبيرة وخلاص. نجيك صاحبي. وين وين واش دخلك؟ déjà مكتبوا لي وين كدا، وين وين كاش وين. جاد المصرية العزيز، جاد المصرية. ما انا في السعودية ما فات فيك. حبيب قلبي حبيب قلبي يا اخي. الله يحفظك خويا. كيف السعودية رقيبه شوالك؟ لا لا، قلت لهم لا صاحبي، انا استرويد وحدي على يومين، قالوا لي يومين انا تمرة. لا لا، بديت زي ما قلت لهم لا. والله لا قلت لهم لا صاحبي، اقسم بالله يا كريم. باك مريض انت يا. انا مريض صاحبي، انت قلت لي هذه ما سمعتش بيها منا. كي ما جيت انا روح وحدك نفترض. لا لا خاطي انا، انت تعرف خير مني تيك توك صاحبي. تقصيد كيفاش خاطي؟ تلقى صاحبي قلت لي ما سمعتش بيها، فاهمني؟ بصح عادي تروح وحدك وتتعرف على اصدقائك. لا لا ما تفاهمش معاهم، انا كسموه على الوقت صاحبي، الوقت يطول اللي لاخروه لي ما درنا والو، فاهم؟ ولا اها. وين مستواكم؟ وين مستواكم؟ راشد الحكم الاول. ساره ميرسي ساره دي تي بوكس. حكم الزمن جولتين. حكم الزمن ولا لا حقفل البث، انا تعبت والله. خلي عندك. لا بدك. رح تلعب جولة.